خلال العقود القادمة سوف تنافس كفاءة الآلات كل المهارات البشرية المعروفة وتتفوق عليها. ملخص كتاب عصر الآلات الروحية عندما تتفوق الحواسيب على الذكاء البشري، تأليف راي كورزويل، بصوت أحمد خيري. يرى الإنسان نفسه سيدا لهذا الكون دون منافس يهدد هذه المكانة، ولم يدرك أن ظهور الحوسبة التي مهدت إلى ظهور الذكاء الاصطناعي خلقت له منافسا سيطيح به مع مرور الزمن. يقدم هذا الكتاب الحكاية الممتعة للذكاء الاصطناعي بتفاصيلها التاريخية والتقنية، والتي يقصها راي كورزويل أحد الرواد الأوائل في عالم الذكاء الاصطناعي. يحدثنا عن تنبؤاته التي تحققت ونظرته لمستقبل البشرية القابل للتغيير بسبب التطور الكبير في تقنيات الذكاء الاصطناعي. لكن بينما يتطور الذكاء الاصطناعي ويصبح أكثر كفاءة، فإنه سيستمر في تغيير مجتمعنا بطرق مهمة، وربما يصل إلى المرحلة التي يتفوق فيها على الإنسان بكل شيء. فما الذي يخبئه لنا المستقبل؟ وكيف علينا أن نستعد له؟ الفصل الأول: ازداد تسارع التطور بمرور الزمن، وظهر ذلك بسرعة التطور التكنولوجي الحديث. نشأ الكون منذ 15 مليار سنة عبر أحداث متعاقبة تفصل بينها أجزاء متناهية الصغر من الثواني، فظهرت القوى الرئيسية: الجاذبية والنووية والكهرومغناطيسية بعد مضي أجزاء من الثانية. ثم تباطأت الأحداث فصارت الفترات الزمنية للمراحل تقاس بملايين السنين، ثم المليارات. وبالمحاكاة الرياضية نستنتج أن الزمن يتحرك بطبيعة أسية، أي أنه يتزايد أو يتناقص بمعدل ثابت. أما تطور أشكال الحياة فقد حدث بطريقة أسية متسارعة، فتصميم الخلايا البدائية احتاج إلى مليارات السنوات كي يتشكل، ثم ظهر الDNA الذي لعب دورا هاما في حفظ المعلومات الضرورية لبناء الكائن الحي وتطوره وتكاثره. وبذلك ازداد تسارع التطور، فظهرت النباتات والحيوانات ثم الإنسان. ومنذ ذلك الوقت أصبح التطور الملحوظ هو التطور التكنولوجي الذي ينتجه الإنسان. لقد تطورت التكنولوجيا بتسارع أسي أيضا، فالحوسبة بدأت بالكمبيوترات الميكانيكية في القرن السابع عشر، ثم وصلنا إلى الثورة التكنولوجية التي بدأت بظهور النماذج الأولى للحواسيب الرقمية في القرن التاسع عشر. استمر تطور الحواسيب بالتسارع، وما أثبت ذلك هو ملاحظة جوردون مور أحد مؤسسي شركة أنتل تقلص مساحة سطح الترانزستور، أحد العناصر الإلكترونية المهمة المكونة للحواسيب، بنسبة 50% كل سنتين. فوضع قانونه الشهير قانون مور موضحا أن هناك زيادة واضحة في تسارع التطور التكنولوجي، إذ تقلصت الفترة الزمنية التي نحتاجها لاختراع ما هو جديد. ومن هنا يمكننا أن نتساءل: لماذا تباطأت بعض التطورات وتسارعت الأخرى؟ في الحقيقة الإجابة تكمن في نظرية الفوضى أو العشوائية المرتبطة بعامل الزمن. هذه النظرية تعني أن أي تغير مهما كان صغيرا في قيم أو عوامل أي عملية سيؤدي إلى تغير كبير في النتيجة النهائية. فمثلا رفرفة جناح فراشة في مكان ما يمكنها أن تتسبب في فيضان في مكان آخر بعيد. فما تفسير ذلك؟ ببساطة لأن العلاقة بين الزمن ومدخلات نظرية الفوضى عكسية. وبما أن مدخلات نظرية الفوضى عشوائية أي غير متوقعة، فإنه كلما زادت هذه المدخلات غير المتوقعة تباطأ الزمن، والعكس بالعكس. ومن هنا إن أردنا زيادة تسارع التطور التكنولوجي فعلينا معرفة أكبر كمية من المعلومات أو المدخلات، أي تقليل العشوائية، وهو ما يحاول العلماء فعله حاليا بالاستعانة بالحاسوب. أما الذي اكتشفه العلماء عندما استعانوا بالحاسوب في دراسة التطور؟ الفصل الثاني: قام العلماء بمحاكاة التطور الحيوي للكائنات عبر الحواسيب بهدف توقع مستقبل الحياة على الأرض. الDNA هو ذاكرة قراءة حيوية تحمل صفات الكائنات الحية ومعلومات تطورها. يتكون من شريطين ملتفين بشكل حلزوني. تتحكم هذه المعلومات في التفاصيل الأساسية لكل خلية أو عضو. تقوم الإنزيمات بترجمة المعلومات المشفرة الموجودة داخل الDNA لتصنع بروتينات تحدد بنية وسلوك كل خلية. تكون المعلومات داخل الDNA مشفرة برموز تشبه رموز الحاسوب المكونة من 0 و1. وعلى الرغم من دقة عملية تطوير الكائنات الحية اعتمادا على تعديل الDNA، إلا أنها عشوائية ومعقدة مقارنة بالبرمجة في الحاسوب. عمل الباحثون على استخدام الحاسوب لمحاكاة الخوارزميات التطورية البطيئة، وتمكنوا من زيادة سرعة الزمن والتنبؤ بسلوك التطور مستقبلا. وساهم ذلك بحل المشاكل المعقدة كاكتشاف وسائل التطور للفيروسات.
ومن ذلك صناعة العلاج المناسب لعدد من الأمراض الفيروسية. كما ونجح العلماء في التحكم بسرعة الزمن أثناء برمجته في الحاسوب بهدف توقع ما يمكن أن يصل إليه مستقبل البشرية. إلا أن خلق العشوائية كان تحديا كبيرا، ولكن أبرز ما يلفت الانتباه هو قدرة التطور التكنولوجي الكبير الذي وصلت إليه عقول الآلات والحواسيب، والذي ينذر بأنها أصبحت قريبة من الوصول إلى الوعي الذاتي الخاص بها والتفوق على الإنسان، وربما تهديد أمنه في المستقبل. فما هي المسائل الفلسفية والأخلاقية التي نشأت عن الخوف من ذكاء الآلة في المستقبل؟ اقتباس: يا له من آلة عجيبة هذا الإنسان، تملأه بالطعام والنبيذ والأسماك ونباتات الفجل، ثم تحصل على التنهدات والضحك والأحلام. الفصل الثالث: فرض التطور التكنولوجي المتسارع عدة مسائل فلسفية لا تزال مطروحة إلى يومنا هذا. عادة تطرح العديد من المسائل الفلسفية نفسها، فإذا افترضنا أننا قمنا بمحاكاة للخلايا العصبية على الحاسوب ونقلنا معلومات دماغ جاك إلى الحاسوب، هل ستصبح الآلة هي نسخة عن جاك؟ ناقشت عدة مدارس فكرية هذه المسائل، فمنهم من قال إن الآلة في حالة جاك ستكسب نفس الوعي والإدراك الخاص بجاك بمجرد حصولها على نفس المعلومات الموجودة في دماغه. أما مدرسة الوضعيون المنطقيون فقالوا إن الجدير بالدراسة هو ما نشعر به بحواسنا أو نستنتجه بالمنطق، وعلينا تجاوز ما يخالف ذلك، فلم يفكروا في الوعي. أما الفيلسوف الفرنسي ديكارت القائل أنا أفكر إذن أنا موجود، اكتفى بالقول إن مجرد قدرتنا على التفكير تكفي لإثبات الوعي. وفي النهاية نجد أن وجهات النظر هذه صحيحة إذا اتحدت، فكل منها يظهر لنا الحقيقة من جانب. وفي تجربة لمعرفة إن كان هناك عامل فارق يجعل الإنسان إنسانا حتى وإن حاكاه الحاسوب، عام 1950 وضع عالم الرياضيات والحاسوب البريطاني تورينغ اختباره الشهير: إذا وضعنا إنسانا وكمبيوتر متنكرين ولا يمكن التمييز بينهما، وأتينا بحكم ليميز بينهما، ثم فشل الحكم في التمييز، فيفوز الكمبيوتر حينها في الاختبار. وذلك لأن الحاسوب هنا يثبت أنه امتلك القدرة على محاكاة الذكاء البشري وخداع الإنسان، وليس هناك عامل فارق بينهما. والآن لنتعرف عن قرب على طريقة عمل الذكاء الاصطناعي الحديث. الفصل الرابع: تعتمد الآلة على شبكة عصبية متطورة تحاكي عمل الشبكة العصبية البشرية. يعرف الذكاء بأنه طريقة استخدام الموارد المحدودة بشكل أمثل لتحقيق الأهداف. تعد الصيغة التكرارية واحدة من أشهر صيغ الذكاء الاصطناعي، وهي إجراء يكرر نفسه باستمرار إلى أن يصل إلى الحل المثالي لأي مسألة، ليبدأ بتكرار نفس الحل في كل مرة. تم تطبيق هذه الصيغة في لعبة الشطرنج، إذ يضع البرنامج قائمة للحركات الممكنة، ثم يختار أفضل حركة لتنفيذها ويكرر هذا الإجراء بعد كل نقلة. ولكنها صيغة مخصصة لحل المشاكل البسيطة ذات القواعد المحددة، ولذلك يعتمد العلماء على بناء شبكة عصبية خاصة بالآلة تحاكي عمل الشبكة العصبية البشرية في سبيل التعامل مع المشاكل المعقدة. يضع المبرمج خلايا عصبية صناعية في عدد من الطبقات، يتألف العصبون الصناعي من بنية مشابهة للعصبون البشري، ففيه وصلات تشابكية بأوزان رقمية تمثل أهميته. تتعدل هذه القيم في مرحلة التعلم، ثم تستطيع تنفيذ المهام بطريقة تشبه الطريقة البشرية تماما. يتم تدمير المعلومات غير الهامة عند كل انتقال إلى الطبقة التالية، وتسمى هذه العملية بالتدمير الهادف أو التنظيم الذاتي، وهي أصل عمل الذكاء. بينما هناك عملية ثالثة تسمى التحسين التطوري، والتي تعتمد على عمل الخوارزميات المتطورة التي تبدأ في تطوير ذكاء الآلة بالتخلص من كل ما لا يتوافق مع الواقع العملي، بعد أن تضع المعادلات في منافسة تختار من بينها الأكثر قدرة على البقاء. مذهل، أليس كذلك؟ ولكن هل يكفي ذلك لتنافس الآلة عمل الدماغ البشري؟ تابع الفصل الآتي. الفصل الخامس: لتنجح الآلات في محاكاة الذكاء البشري نحتاج إلى خبراء من كافة التخصصات. تبقى المسائل التي نعالجها بالذكاء الاصطناعي محدودة جدا، كحركة في الشطرنج واختبار خطة تسويق وغيرها. يستطيع الحاسوب الفائق المخصص للعبة الشطرنج ديب بلو هزيمة أفضل أبطال العالم في الشطرنج، ولكنه لا يعرف المشي تحت المطر، مما يعني أننا نحتاج الانتقال إلى نماذج ذكية تمتلك المعرفة. يتطلب ذلك خبيرا بشريا في مجال معين، كالطبيب أو المحامي ومهندس ذكاء صناعي، أو ما يعرف بمهندس المعرفة. يجتمع الخبير البشري ومهندس المعرفة لصياغة المشكلة لبرمجتها على الحاسوب، ولا يستطيع الخبراء عادة تحديد كيفية اتخاذهم للقرار،
ولو استطاعوا فعل ذلك فهو أمر شاق يتطلب قوانين شاملة تحيط بكل الظروف. إن أتمتة عملية اكتساب المعرفة، أي جعلها تتم ذاتيا دون تدخل خارجي، هو الحل بدلا من أتمتة المعرفة نفسها، أي إدخالها من مصدر خارجي، بالضبط كما يفعل الإنسان بسعيه إلى اكتساب المعرفة وحده. وبذلك تستطيع الآلة تعلم اللغة وفهمها، مما سيمكنها من السيطرة على المعرفة وإدارة عملية التفكير. وهنا يكمن الخطر الحقيقي على البشرية. فإلى أين وصلنا في تحقيق ذلك؟ وكيف؟ اقتباس: الذكاء الاصطناعي AI هو علم كيفية جعل الآلات تقوم بالأشياء التي تفعلها في الأفلام السينمائية. الفصل السادس: ساعدت الأدوات والاكتشافات الحديثة على أن نخطو بسرعة نحو تصميم آلة بدماغ بشري. لصناعة آلة ذكية نحتاج إلى صيغة من صيغ الذكاء التي ناقشناها سابقا: الصيغة التكرارية أو التنظيم الذاتي أو التحسين التطوري بالمنافسة. ونحتاج إلى المعرفة التي تمثل بذور العملية. وأخيرا نحتاج إلى استخدام الحوسبة. لقد أظهرت مختبرات الأبحاث نتائج واعدة في تكنولوجيات الحوسبة الجديدة. فالحوسبة الضوئية مثلا تستخدم الفوتونات بدلا من الإلكترونات، ولكن قابليتها للبرمجة صعبة وتستخدم لمشاكل محددة. ظهرت الهندسة العكسية لمعرفة التصميم أولا، ثم محاكاته حاسوبيا. فمثلا تم عمل مسح لتصميم المخ لفهم آلية عمله، وهو ما يسمى بالفحص. لم يحقق المسح الجزئي النتائج المرجوة، أما المسح الكلي فسبب أضرارا جسيمة لخلايا المخ وسمي بالمسح الإتلافي. ولحل المشكلة توجه العلماء إلى مسح مخ شخص حديث الوفاة أو المحكوم بالإعدام. بعد أخذ الموافقة على ذلك، وبعد أن تحدثنا عن دماغ الآلة، تعالوا نعرف كيف يمكننا تصميم جسم مناسب لهذا الدماغ. الفصل السابع: تحتاج آلات المستقبل إلى أجسام خاصة تناسب ذكائها المرتفع. يعتقد البعض أنه لا يمكن الوصول إلى المستوى الإنساني في الذكاء دون وجود جسم مناسب لذلك. وكما كان بطء المعالجة في عقولنا قيدا تجاوزناه في الآلات، فإننا نبحث عن تجاوز قيود أجسامنا عند بناء الأجسام الخاصة بالآلة. سنحتاج إلى الهندسة العكسية للخلايا لنتعرف إلى تصميمها ونستطيع محاكاتها وبنائها. وفي المقابل تستطيع الأجسام الافتراضية أن تقوم بمهمة الأجسام الفيزيائية. لقد كانت تجربة الألعاب المبنية باستخدام الواقع الافتراضي تجربة واعدة. إن وجود زراعات عصبية داخلية في القرن 21 ستتيح اتصالا فعالا في العالم الافتراضي، كما أن توصل الأبحاث إلى محفزات العقل سيعزز من كفاءة الأجسام الافتراضية. فعند تحفيز جانب محدد في المخ يمكن أن تثير أي شعور، فتوجيه محفز العقل على القسم المخصص بالضحك سيجعلك تنفجر ضاحكا دون سماع نكتة. يمكنك تجاوز العجز الجنسي بتحفيز منطقته في المخ، وخوض التجربة الروحية بتحفيز المنطقة التي تعمل عند ممارسة المعتقدات الدينية. هل يعني ذلك أن الآلة ستحل محل الإنسان في كل شيء؟ سنعرف أكثر فيما يأتي. الفصل الثامن: يمكن للإنسان أن يتعايش مع الآلات في المستقبل إذا نجح في الاندماج معها. إذا نجح البشر في صناعة آلات ذكية تتفوق عليهم في أداء مهامهم، ستنخفض الحاجة إلى البشر وستتغير الحياة، فتصبح عديمة الهدف وتؤدي إلى اضطرابات نفسية للإنسان. فعلى سبيل المثال، عاش نساجو نوتنغهام استقرارا مهنيا عبر مئات السنين حتى وصول الآلات التي حولت القوة الاقتصادية من عائلاتهم لأصحاب الآلات. ثم ظهر شخص من النساجين واسمه نيد لود، وهو أول من حطم الآلات حتى ظهرت جماعة تتبنى فعله اسمهم اللوديون. ولكن تحطيم الآلات ليس هو الحل، بل على البشر أن يتمتعوا بقدرات أعلى للتعامل مع تقنيات الحاسوب، وأن يندمج فيها لا أن يحطمها، وهي وسيلتهم الوحيدة للبقاء. من المتوقع أننا في عام 2029 سنكشف الكثير من الغموض حول مناطق المخ البشري. سنشهد زراعة الآلات في أجسامنا لزيادة أو تغيير وظائفها، والتغلب على الإعاقات كأجهزة العرض في العيون وزراعة قوقعة الأذن. سيتعلم المدرسون الآليون دون تلقين المعلومات والمعرفة، وستبتكر المعارف الجديدة دون تدخل البشر. ستتطور الاتصالات بشكل مذهل وتنعدم العمالة، ويزداد عدد المحامين مقارنة بالأطباء، وسيزداد متوسط عمر الإنسان، وتصبح الصحة النفسية أهم من الصحة الجسدية، ويصبح ذكاء الآلة أعلى بكثير من ذكاء الإنسان، وستصبح الآلة واعية وتعبر عن عواطفها وتجاربها الروحية مثلك تماما. أما في عام 2099 فسينجح البشر في تطبيق الهندسة العكسية لصناعة دماغ آلي يطابق الدماغ البشري في عمله. وتدعي الآلة أنها بشر. ستكون هناك عصبونات صناعية معتمدة على الكربون،
والتي ستتيح زيادة هائلة في القدرات الإدراكية والمعرفية. ولن يستطيع البشر مواكبة الحياة دون زرع ألياف إلكترونية وأجهزة متطورة في أجسامهم. سيزداد التسارع في مطلع القرن 22 لتصبح الحياة التي نحياها الآن قديمة قدم الإنسان البدائي بالنسبة لنا. فقرة بارزة من الكتاب. تنبؤ: في الحرب سوف يكون هناك تقريبا اعتماد كامل على التصوير الرقمي والتعرف على الأنماط والتقنيات الأخرى القائمة على البرمجيات، وسوف يفوز الجانب الذي يستخدم الآلات الذكية. الخاتمة. تطورت الكائنات الحية على كوكب الأرض بمسار زمني ثابت، ثم بدأ تطورها بالتسارع منذ ظهور النسخة الأولى للDNA، وهو المسؤول عن حفظ معلومات الكائن الحي وطريقة تطوره. وعلى نفس هذا النمط نلاحظ الآن تسارع التطور التكنولوجي كلما نجح الإنسان في تخزين معلومات أكثر في أدمغة الآلة الحديثة. ولذلك قام العلماء بمحاكاة التطور الحيوي للكائنات عبر الحواسيب بهدف توقع مستقبل الحياة على الأرض. ثم فرض التطور التكنولوجي المتسارع عدة مسائل فلسفية وأخلاقية ما تزال مطروحة إلى يومنا هذا، بينما ما نزال نسارع في محاولة صناعة آلة تحاكي بذكائها ذكاء الإنسان. الأمر الذي يحتاج إلى الخبراء من شتى العلوم المعرفية والسلوكية. لقد ساعدت الأدوات والاكتشافات الحديثة على أن نخطو بسرعة نحو تصميم آلة بدماغ بشري، وقريبا يمكننا تصميم الجسم المناسب لها، مما يتطلب أن نبدأ من الآن في التفكير بطريقة للاندماج مع الآلات لا تحطيمها، كي ننجح في التعايش معها.